كيقولوا بان حميد الحضري ركب على النجاح ديال المجموعة مازاغون باش يوصل لشي مستوى اكثر من اللي هو فيه. الا كنت انا الا كانوا كيقولوا بانني ركبت على مازاغون باش نوصل للنجاح فهذا شرف لي في الرياضة، ماشي دخلت غير هكذا وصافي. انا عندي un master في ال management sportif، التسيير الرياضي. لذني مدح النبي المصطفى المرسل فاجتلي أرائسا في مدحي تنجلي. برنامج ضيف خفيف يأتيكم كل سبت الساعة 7 مساء على زوم 7.